وقل رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. احبابنا طلبه وطالبات الصف الثالث ثانوي، اهلا بكم مع الليله الاخيره من مراجعات ليالي الامتحان. النهارده ميعادنا مع المراجعات ليونت 7 ل 12 نص المنهج الثاني، وكمان هنشوف مع بعض مهاره الرايتنج سكيلز، ازاي هنحل اسئله الرايتنج سكيلز، ازاي هنكتب باراجراف، ده برضو هنشوفه النهارده. تعال نبدا مع بعض زي ما اتعودنا مع اليونتس من 7 ل 12. ما تنسوش ان الكلمات بتاعت المنهج كله انا حاططها في الليله الاولى في بدايه المذكره دي، والمذكره برضو ما ننساش انها هتبقى موجوده عندكم مجابه، نسخه مجابه ونسخه غير مجابه في صندوق الوصف بتاع الفيديو. المفاهيم بتاعت يونت 7 ل 12 عندنا اول حاجه كلمه بوردنج باس، بطاقه صعود الطائره. بوردنج باس a document allowing you to enter the plane. مزدحم bustling، حقيبه يد carry on. صاله المغادره او السفر departure lounge. يبادر بالحديث strike up. strike up دي معناها to start a conversation with someone، ان تبدا محادثه مع حد، دي اسمها strike up. scribe كاتب. a person in the past ده شخص في الماضي زمان who wrote documents اللي كان بيسجل او بيكتب الوثائق or kept official records. الريمن ده اكله يابانيه، a Japanese dish. زيجورات معبد مدرج. بينيزولا شبه جزيره. هورايزون كيوريوسيتي فضول. علماء الفلك استرونومرز. كلمه كوزموس الكون، والكون برضو يونيفرس. علم النفس سيكولوجي. الجاذبيه جرافيتي. مجره جالاكسي. مجره درب التبانه ميلكي واي. ايماء او اشاره جيستشر. الجيستشر دي معناها موفمنت اور اكشن، حاجه انت بتعملها او اشاره باليد او حركه ذات اكسبريس افيلينج، بتعبر عن مشاعر. باك باكينج السفر بحقيبه ظهر. كولكتيفست جماعي. انديفيدواليستيك عكسها اللي هي فردي. ايمجري التصوير البلاغي. واقع يعني نون فيكشن. ظهرة البنفسج الدافودل. تدريب مهني ابرنتشيب. تفرد سنجلاريتي. يلا نبدا مع بعض يا شباب بقى المراجعه بتاعتنا، مراجعه الجرامر. هنبدا يونت 7. عندنا في درس في يونت 7 الباست بيرفكت والباست بيرفكت كونتينوس. انتوا لو تلاحظوا المنهج بتاعنا يونت 1، المنهج بتاعنا بادئ في يونت 1 مقارنه بين المضارع التام والمضارع التام المستمر. النص الثاني من المنهج يونت 7 بدانا فيها عندنا مقارنه بين الماضي التام والماضي التام المستمر. الماضي التام الاول ده بيتكون من هاد بلس بي بي، هاد وبعدها التصريف الثالث الفعل. عايزين نراجع مع بعض القواعد دي، مهمه قوي ان انا ابقى فاهمها كويس. افتر بيجي بعدها فاعل وماضي تام، وفي الاخر باست سمبل ماضي بسيط. لو مفيش فاعل بعد افتر بنجيب فيرب اي ان جي وبرده باست سمبل. في المبني المجهول ممكن اجيب افتر بينج، افتر بينج وبعدها ما ننساش ان بعدها باست بارتيسيبل تصريف ثالث، وفي الاخر برضو باست سمبل ماضي بسيط. الكلام ده في المبني المجهول. خدوا بالكم ان افتر او افتر فيرب اي ان جي بتساوي هافينج وزي التصريف الثالث، وبرضو في الاخر باست سمبل ماضي بسيط. المبني المجهول بتاعها هافينج بين والبي بي، وبرضو باست سمبل ماضي بسيط، وده المبني المجهول. بيجي بعدها ماضي تام او ماضي بسيط، وفي الاخر ماضي بسيط. ما ننساش ان مع as بالذات ما ينفعش اجيب في الاخر ماضي تام. الكلام ده ينفع مع وين ينفع ماضي بسيط ماضي تام، او ماضي تام ماضي بسيط، لكن as في الاخر لازم ماضي بسيط بس. before وباي ذا تايم ماضي بسيط ماضي تام. before مفيش فاعل يبقى فيرب اي ان جي وفي الاخر ماضي بسيط. when ممكن ماضي تام ماضي بسيط، او ماضي بسيط في الاخر ماضي تام. كلمه تيل وانتيل بيجي قبلها ماضي بسيط غالبا بيكون منفي، وبعدها باست بيرفكت ماضي تام. عندنا كمان نوت انتل واونلي افتر واونلي وين، ودول خدناهم في اول المراجعه بتاعتنا مع دروس الجرامر التراكمي ساعه ما اتكلمنا عنها في الانفيرجن. بقدم الفعل المساعد على الفاعل. اونلي افتر ونوت انتل واونلي وين بيجي بعدها فاعل وبعد منه ماضي تام او ماضي بسيط، وفي الاخر اجيب ديد زائد الفاعل زائد المصدر، لان دي بتبقى انفيرجن. في اخر الجمله بنعمل انفيرجن. كمان عندنا نو سونر وهاردلي وسكيرس اللي بيجي قبلها فاعل بعدها هاد وبعدين البي بي. نو سونر ما ننساش انها اسمها نو سونر ذان. هاردلي وين وممكن ينفع بيفور برضو، وسكيرسلي وين. نو سونر وهاردلي وسكيرسلي لو بدات بيهم الجمله اجيب هاد والفاعل والبي بي، ذان وين او وين وبعدين باست سمبل ماضي بسيط. انا كده راجعت القواعد
كروابط. تعال نشوف بقى، نركز كده بالراحه ونشوف استخدام الماضي التام. الماضي التام بنستخدمه عندما نشير الى فعل سبق فعل اخر في الماضي، يعني فعل وقع قبل فعل اخر في الماضي. شوف الجمله دي كده: I met ندى yesterday. انا قابلت ندى امبارح. I not here since our graduation day. ما كنتش شفتها من يوم التخرج. يبقى نجيب هنا ماضي تام، ده حدث اول. ان انا حكايه ان انا ما شفتهاش من يوم التخرج ده حدث اول. خد بالك ان الجمله فيها سنس، فطبيعي قوي ان حد هيروح مختار هافنت سين. لا يا باشا، طالما في اشاره للماضي، يعني انا شفت منى امبارح او قابلت ندى امبارح، ده الحدث الثاني. الحدث الاول ان انا ما شفتهاش من 2018 او ما شفتهاش من ساعه يوم التخرج، من يوم عيد ميلادها، وات ايفر بقى. يبقى ده اختار ماضي تام. برضو الماضي التام المستمر بستخدمه مع افعال الحركه، بمعنى ان الماضي التام المستمر اللي هو بقى هاد بين والفيرب مضاف له اي ان جي. هنتكلم دلوقتي على الماضي التام المستمر اللي هو هاد بين والفيرب اي ان جي. بيجي مع افعال الحركه، يعني ما بيجيش مع افعال الحال. بيعبر عن فعل طويل بدأ واستمر في الماضي قبل فعل تاني. يعني شوف كده، القاعده بتاعتي دي مهمه قوي عشان تفهم الماضي التام المستمر. ذاكر القاعده دي كويس، بان انا بجيب الفاعل وبعد منه ماضي تام مستمر هاد بينه الفيرب اي ان جي فور زائد مده زمنيه، لازم مده زمنيه مع الماضي التام المستمر، وبعدين بيفور او وين، وبعدين الفاعل بعد منه ماضي بسيط. My dad had been driving for 3 hours. بابا كان بيسوق بقاله 3 ساعات when he arrived in Alexandria، لما وصل اسكندريه. بص كده شوف القاعده مظبوطه. الفاعل my dad had been والفيرب اي ان جي اهو، for 3 hours، for المده الزمنيه، before او when انا عندي when وبعدها الفاعل وماضي بسيط. لما يجيب لي في اختياري طالما في مده زمنيه مع كلمه before او when اجيب ماضي تام مستمر مش ماضي تام بس. تعالوا بقى نراجع مع بعض يونت 8، موضوع الباسيف فويس، المبني للمجهول. لازم انا عاملها لك في شكل جدول بامثله، لازم ابقى حافظ الازمنه كلها وعارف كل قواعد الباسيف. البريزنت سيمبل المضارع البسيط في الباسيف بجيب المفعول وبعد منه اذا وار والبي بي التصريف الثالث للفعل. زي بقول بوكس ار ميد اوف بيبر. الباست سيمبل الماضي البسيط في الباسيف بيكون عباره عن ايه؟ بيكون was aware والبي بي. جون كينيدي was assassinated يعني قتل، اتقتل in 1960 سنه 63. البريزنت كونتينوس المضارع المستمر، المضارع المستمر في المبني المجهول بيتكون من ايه؟ اما واذا وار being وبعدها البي بي. ذا هول القاعه is being painted this week، هتدهن الاسبوع ده. is being painted ده مضارع مستمر باسف مبني المجهول. الباست كونتينوس الماضي المستمر، الماضي المستمر في الباسف بيبقى was aware being والبي بي. while mom was cooking بينما ماما كانت بتطبخ. my baby sister كانت اختي البيبي was being looked after كان بيعتنى بها. لاحظ هنا ان وين جه بعدها was cooking ماضي مستمر، وبرده هنا ماضي مستمر بس مبني للمجهول لان اختي البيبي كان بيعتنى بها. البريزنت بيرفكت المضارع التام في المبني المجهول بيكون عباره عن ايه يا ترى؟ المفعول وبعدها have been او has been والتصريف الثالث للفعل. Oranges have been grown here for centuries. البرتقال بيتزرع هنا بقاله سنين. have been والتصريف الثالث. الباست بيرفكت الماضي التام في المبني المجهول برضو ببدأ بالاوبجكت المفعول وبعدها had been والبي بي. when he got home لما رجع البيت he found that his flat لقى ان شقته had been burgled شقته سرقت، الشقة بتاعته اتسرقت. الفيوتشر سيمبل المستقبل في المبني المجهول بيكون عبارة عن will be والتصريف الثالث. The next World Cup كأس العالم القادم will be held in America. طبعا الجملة دي كاتبها قبل ما كأس العالم يبدأ لكن كأس العالم شغال حاليا. will be والتصريف الثالث للفعل. الفيوتشر بيرفكت المستقبل التام في المبني للمجهول وده جه كتير قوي في النماذج الاسترشادية بيبقى will have been will be be. من الكلمات اللي بتدل عليه باي مع تاريخ في المستقبل. by 2050 books will have been replaced by computers. بحلول 2050 هيكون الكتب استبدلت باجهزه الكمبيوتر.
need to في المبني المجهول ممكن اخليها need to be والتصريف الثالث، او اجيب need وبعدها فيرب مضاف له ing. يعني شوفوا الجمله دي this jacket، الجاكيت ده needs to be washed محتاج يتغسل، او needs washing، الاثنين صح. make في المبني المجهول، make في المعلوم بيجي بعدها infinitive مصدر، لكن في الباسيف بتبقى اذا وار وذا وير بعدها ميد وبعدها تو المصدر. شوفوا الجمله دي the officer made the criminal surrender. surrender دي يستسلم، الضابط خلى المجرم يستسلم، اجبره على انه يستسلم. يبقى اقول the criminal was made، اقول to surrender، المبني المجهول اجيب بعد made to المصدر. الافعال اللي بيجي بعدها to المصدر زي would like وask want ودemand وhope واكسبكت، دي في الباسيف بروح مزود عليها بي والتصريف الثالث. ندى hopes to be chosen for the team، بتتمنى ان يتم اختيارها في الفريق. she wants to be interviewed، عايزه يتعمل معاها مقابله for the job. يبقى الافعال ما ننساش الافعال اللي بعدها تو زائد المصدر، او عموما اي حتى التعبيرات اللي بعدها تو زائد المصدر في الباسيف بخليها تو بي والتصريف الثالث. الافعال اللي بيجي بعدها اي ان جي زي لايك ولاف وهيت وريمبر انجوي وافويد، الافعال دي في الباسيف بروح مزود عليها بينج والباست بارتيسيبل. احمد doesn't like people laughing at him، احمد ما بيحبش ان الناس تضحك عليه. اما اجي احولها الباسيف اقول احمد doesn't like being laughed at. شوف الجمله الثانيه most film stars، معظم نجوم الافلام hates to be interviewed. شوف انا جبت بعد هيت ايه to be والتصريف الثالث. ينفع كمان اقولها being interviewed. طب ليه؟ لان كلمه هيت ينفع بعدها الاثنين، ولايك على فكره برضو لايك ينفع بعدها تو زائد المصدر، فطالما بعدها تو زائد المصدر اما اجي احولها لباسف هخليها تو بي والتصريف الثالث. ينفع برضو بعدها اي ان جي بيجي بعدها الاثنين، لو بعدها اي ان جي في الباسف احولها انا البينج والبي بي والتصريف الثالث. المودال فيربس الافعال الناقصه اللي هي كان كود شال شود ويل وود ماي ومايت والحاجات دي بروح مزود عليها بي والباست بارتيسيبل. The house must be cleaned، البيت لازم يتنظف before we arrive. John might be promoted next year. البيرفكت مودال فيربس في حاجه اسمها بيرفكت مودال فيربس، الافعال الناقصه التامه. الافعال الناقصه التامه دي يا شباب بتبقى فعل ناقص وبعد منه هاف. يعني هنا الفعل الناقص شود، هنا تبقى شود هاف، كود تبقى كود هاف، ماست هاف، وهكذا. بروح مزود عليها بين والبي بي بتصريف تاني. لخص لنفسك الحاجات دي كده في دماغك عشان ما تنساش. الافعال اللي بيجي بعدها تو زائد المصدر تو بي والتصريف التالت. الافعال اللي بيجي بعدها فيرب اي ان جي يبقى بينج والتصريف التالت. الافعال الناقصه كان كود شال شود ازود عليها بي والتصريف التالت. الافعال الناقصه التامه اللي بيبقى فيها هاف، ماست هاف، كود هاف، شود هاف، الحاجات دي اخليها ازود عليها بين والتصريف التالت طالما فيها هاف. يعني شوف المثال ده you should have cleaned the flat before dad arrived. كان المفروض تنضفي الشقه قبل بابا ما يوصل. اما اجي احولها لباسف هبدا بالمفعول اللي هي كلمه the flat. The flat should have been cleaned. الشقه كان المفروض تتنضف before dad arrived. الريبورتنج فيربس ما ننساش بقى عشان حته تبقى صعبه شويه موضوع الريبورتنج فيربس دي. الافعال زي say وthink وبليف وكليم واكسبكت واسيوم يفترض اليج يزعم والحاجات دي. اما اجي احولها بتتحول بطريقتين. في طريقه سهله ان انا ابدا ب it is واجيب التصريف الثالث لاي فعل من دول. يعني say تبقى said، think تبقى thought، believe تبقى believed، وهكذا. claim تبقى claim that، واكمل بقيه الجمله. دي طريقه. يعني هنا مثلا توم claims بيدعي that he can solve puzzles. يبقى it is claimed that يدعى او يقال ان توم can solve puzzles. الطريقه الثانيه بقى ان انا ابدا بالفاعل الجمله رقم 2. فاعل الجمله رقم 2 يعني هنا مثلا الفاعل بتاع الجمله رقم 2 اللي هي هي، اللي هو توم بيتكلم. يعني شوف الجمله دي كده I believe that عمر arrived last Friday. انا اعتقد ان عمر وصل الشهر اللي فات. هبدا بفاعل الجمله الثانيه اللي هو عمر. تمام كده؟ هجيب بعدها اذا وارى وذا وير. انا كتبت اذ، وبعدين اجيب التصريف الثالث لاي فعل من دول. believe بقت believed،
طالما الفعل اللي عندي arrived ده ماضي اروح جايب to have والتصريف الثالث يبقى to have arrived. بنجيب to زائد المصدر لو الكلام في المضارع. طيب انا عايز ادربكم عليها اكتر الجزئيه دي، يا ريت نبص مع بعض كده يا شباب. بصوا معايا، اما اجي اقول مثلا ايه؟ people say، الناس بتقول ندى is a liar، ندى كذاب. انا عايز احول الجمله دي لبسف، هقولها ازاي؟ انا ممكن احولها بطريقتين. ممكن اقول it is said، بيقال ذات ومش لازم ذات، اكمل الجمله بقى خلاص ندى is a liar. الطريقه الثانيه اصعب شويه، ان انا هبدا بفاعل الجمله الثانيه اللي هو ندى، اروح قايل ندى is said بيقال to be a liar، يقال انها كاذبه. to be، ما انا بجيب to زائد المصدر بتاع is اللي هي be. طب شوفوا الجمله اللي جايه دي، لما اجي اقول لك مثلا ايه؟ they believe، هم بيعتقدوا مصطفى killed his wife، بيعتقدوا ان مصطفى قتل زوجته. عايزين نحول الجمله دي كده لباسف، هنقولها ازاي؟ يلا نحل مع بعض. هنبدا بفاعل الجمله الثانيه اللي هي مصطفى، اروح قايل مصطفى. طب بليف دي بليف دي ماضي، اقولها was believed. لو كانت مضارع كنت هقول is was believed. طالما الفعل اللي عندك ماضي بنجيب to have والتصريف الثالث يبقى to have killed، واكمل الجمله to have killed his wife. طب شوف المثال اللي بعديه. they think، هم بيعتقدوا the bank، ان البنك was robbed، البنك سرق اتسرق yesterday. عايزين نحول الجمله دي مع بعض كده، اروح قايلها ازاي؟ هبدا بفاعل الجمله الثانيه برضو اللي هو the bank is thought، يعتقد. المره دي بقى دي باسف، دي مبنيه للمجهول was robbed، اروح قايل to have been robbed was thought to have been robbed yesterday. تعالوا نكمل يونت 9. يونت 9 بتتكلم على الفيرب باترنز، الافعال اللي بيجي بعدها تو زائد المصدر، والافعال اللي بيجي بعدها الفيرب اي ان جي. في افعال بيجي بعدها الفيرب مضاف له اي ان جي، لازم نذاكرها ونحفظ الحاجات دي كويس، زي ادميت او ادميت تو، سواء ادميت او ادميت تو بيجي بعدها اي ان جي. افويد، ديسلايك، انجوي، فينيش، سجست، سبند تايم، يقضي وقتا، كانت هيلب، ايماجين، ديناي. في افعال بيجي بعدها تو زائد المصدر زي agree، arrange، decide، expect، hope، learn، manage، seem، wish، وهكذا. ممكن تذاكرهم انت. الافعال اللي احنا خدنا جدولين دلوقتي، افعال بيجي بعدها تو زائد المصدر وافعال اي ان جي. في افعال بيجي بعدها تو زائد المصدر او فيرب اي ان جي بدون اختلاف في المعنى، المعنى واحد، زي هيت ولاف ولايك وبريفير. لكن الافعال دي لو جبت قبلها وود يبقى يجي بعدها تو زائد المصدر بس. طب في افعال بيجي بعدها مصدر بدون تو، had، better، let، would rather، make، دول بيجي بعدهم مصدر بس. شوف كده she would rather stay at home، ما اقولش to stay، would rather يجي مصدر بس. ما تنساش ان خدنا would rather قبل كده، لو جه فاعل تاني بجيب ماضي بسيط. في افعال بقى لو جه بعدها to زائد المصدر غير لما بيجي بعدها ان جي المعنى بيتغير، زي try to زائد المصدر بيحاول عمل شيء صعب وغالبا بيفشل، زي I tried to carry the bag but it was، حاولت اشيل الشنطه بس كانت تقيله، يبقى حاولت وفشلت. لكن try ing بيجرب وينتظر النتيجه. if you have a headache try taking an aspirin، لو عندك صداع جرب تاخد اسبرين. stop to زائد المصدر يتوقف لكي يفعل، لكن verb ing يتوقف عن فعل شيء، بيوقف حاجه بيعملهاش، سواء توقف نهائي او مؤقت. ندى was reading a book she stopped to open the door، كانت بتقرا كتاب توقفت علشان تفتح الباب. my dad stopped smoking، بابا بطل تدخين. remember to زائد المصدر يفتكر ويعمل الحاجه، يتذكر ثم يفعل. لكن ing يعمل حاجه وبعدين يفتكر انه عمل. did you remember to buy bread، افتكرت تشتري عيش يعني افتكرت واشتريت. لكن ing I remember visiting the zoo when I was، يعني انا فاكر ان انا زرت حديقه الحيوان وانا صغير، يبقى انا زرتها زمان وفاكر دلوقتي. forget to زائد المصدر ينسى ان يفعل شيء، حاجه نسي يعملها، يبقى الفعل هنا لم يحدث، معنى كده ان الفعل ما حصلش، الحاجه دي ما اتعملتش، نسي يعملها. سارة forgot to do her homework، نسيت تعمل الواجب. her teacher was angry،
لكن forget ing ينسى انه عمل حاجه، يبقى عمل حاجه ونسي انه عملها. I forgot watering the flowers، نسيت ان انا كنت ساقي الورد so I watered them again. regret to زائد المصدر يأسف لقول او لفعل، اما تيجي تبلغ واحد خبر وحش زي ما تقول I regret to tell you that your uncle had an accident، بتقول لواحد يأسفني اقول لك ان عمك عمل حادثه. لكن ing regret ing يندم على عمل شيء. I regret not studying hard when I was young. شوف كده استخدام الفيرب ing بعد تو في التعبيرات دي، تعبيرات في اخرها تو، يعني ايه اصلا في اخرها تو وانا بجيب بعدها ing، زي take to يدمن شيء او يعتاد على، be used to get used to object to look forward to contribute to. في برضو بنجيب ing بعد التعبيرات دي، بس دي تعبيرات ما فيش في اخرها تو، زي busy اقول مثلا she's busy studying، هي مشغوله بتذاكر. have difficulty ممكن تحط ان او ما تحطهاش وكده كده هتجيب بعدها ing. it's no good it's no use there is no point in what about. be worth يستحق، اما اقول this film is worth seeing، ما ننساش كلمه worth دي جت برضه في النماذج الاستشاريه، يستحق بيجي بعدها فيرب ing. it's a waste of money مضيعه للفلوس مثلا reading papers او buying sweets، شراء الحلويات ده بيضيع الفلوس. it's a waste of time feel like don't mind. تعال نشوف مع بعض يا شباب بقى يونت 12. عندنا الجرامر بتاعنا في يونت 12 موضوع الريلاتيف كلوز، العبارات الموصوله. العبارات الموصوله ممكن تكون غير محدده، اللي هي بتدي عباره اضافيه بتعطي معلومه اضافيه، جمله اعتراضيه، ويمكن ان تكون محدده بتعطي معلومه اساسيه. دونت يوز ا كوما، خد بالك ان يعني في ناس بتقول تذاكر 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 تذاكر، بس المحصله الهدف من الدرس ما تفهمش. يعني انت لو بصيت في كتاب المدرسه الدرس ده اسمه defining and non-defining او identifying and non-identifying relative clues، العبارات الوصفيه المحدده والغير محدده. ده تركيز الدرس، ده المفهوم الاساسي من الدرس، تبقى عارف العباره اللي بتدي معلومه اساسيه ما تحطش قبل ضمير الوصل كوم، واللي بتدي معلومه اضافيه تحط قبل ضمير الوصل كوم. انا كاتبها لك اهوت don't use a comma in defining relative clues، ما تحطش كوما في العبارات الموصوله المحدده اللي بتدي معلومه اساسيه. يعني شوف كده the books الكتب which are on the table are mine، الكتب اللي على الترابيزه بتاعتي، ما اختارش which اللي قبلها كوما. ليه؟ اصل العباره، اصل انت لازم تبقى العباره بتاعتك كده which are on the table، دي كده الجزء ده كده على بعضه الكتب اللي على الترابيزه بتاعتي. لكن لو قلت the books are mine الكتب بتاعتي، انهي كتب؟ لازم يبقى دي بتدي معلومه اساسيه، اختار which اللي مفيش قبلها كوما. لكن لما يكون العباره بتدي معلومه اضافيه بنضع كوما قبل وبعد العباره الموصوله، بيبقى في 2 كوما قبل العباره الموصوله وبعدها، وبختار ما تنساش مع بعد الكوما اختار هو مع العاقل، واختار ويتش مع غير العاقل، وما اختارش ذات. مستر عمر lives next door is a famous doctor، مستر عمر اللي عايش جنبنا دكتور مشهور، في كوما هنا ناقص. اللي في النص دي العباره اللي هي من اول الكوما ولحد كلمه دور دي كده عباره اضافيه. طب ايه اللي خلاها عباره اضافيه يا مستر؟ انت عرفت منين؟ جرب يا باشا اقرا الجمله من غيرها. مستر عمر دكتور مشهور، السيد عمر دكتور مشهور، جمله حلوه وزي الفل. يبقى عرفنا كده دي اهم حاجه في الدرس، اما يكون عباره اساسيه ما بنحطش كوما قبل ضمير الوصل، عباره اضافيه بحط كوما قبل ضمير الوصل، مع العباره الاضافيه اختار هو مع العاقل ويتش من غير العاقل وما اختارش ذات. ضمائر الوصل عندنا بقى هو ذات بتيجي للفاعل العاقل، وطالما للفاعل يبقى جاي بعدها فعل، زي she is the woman who cuts my hair، هي الست اللي بتقص لي شعري. هو ذات بتيجي للمفعول العاقل بيجي بعدها فاعل، يبقى لاحظ ان هو ذات تمشي معاك مع الفاعل العاقل والمفعول العاقل. توم is the man who او whom او ذات I met اللي انا قابلته at the conference. which وذات بتيجي بقى تنفع للاثنين، للفاعل والمفعول غير العاقل. ذا لابتوب ذات اي بوت، اللابتوب اللي انا اشتريته، طالما جاي بعدها فاعل يبقى انت كده جايب ذات للمفعول غير العاقل. has started making strange noise.
when بتشير لتايم الوقت. summer is the season when I am happiest. where بتيجي مع المكان وبتساوي برضو حرف جر زائد which. that is the stadium where Real Madrid play. ده الاستاد اللي بيلعب فيه ريال مدريد. whose بتشير ل person that something belongs to. بتشير للملكية. he is a musician whose albums اللي الألبومات بتاعته have sold millions اتباعت بالملايين. امتى نحذف ضمير الوصل؟ وده جزء مهم. ممكن نحذف ضمائر الوصل زي هو او which او ذات اذا جت للمفعول، يعني اذا كان جاي بعديها فاعل. شوفوا الجمله دي، the assistant that we met was really kind. المساعد اللي احنا قابلناه او البياع اللي احنا قابلناه ده طيب. وهنا يعني شوف انا شارحها لك ازاي. وي ديت فاعل جاي بعدها فاعل، يبقى كان omit ذات، يبقى احنا كده ممكن نحذف كلمه ذات، يبقى ممكن اقول the assistant we met. ممكن احذف هو which وذات اذا جت للفاعل، اذا كان جاي بعد لا يمكن حذفها، ما اقدرش احذفها طالما جاي بعدها فاعل. the assistant that helped us جاي بعدها فاعل was very kind. helped ده فيرب فاعل فما اقدرش احذف ذات. لكن ممكن احذف ضمير الوصل هو او which او ذات في المبني للمعلوم ونجيب فيرب مضاف له اي ان جي، ودي خدناها في درس البريزنت بارتيسيبل. يعني اما اقول the man who's talking to سلمى is her uncle، الراجل اللي بيتكلم مع سلمى ده عمها، بدل ما اقولها who's talking ممكن اقولها talking على طول. ممكن نحذف هو which وذات في المبني المجهول ونجيب تصريف ثالث زي الجمله دي children born with down syndrome، الاطفال اللي بيتولدوا بمتلازمه داون may suffer from dyslexia، ممكن يعانوا من صعوبه القراءه. بدل who are born ممكن اقولها born على طول، دي حاله من حالات حذف ضمائر الوصل. يونت 11 عندنا موضوع صفات المقارنه والتفضيل. في كام نقطه بس لازم ناخد منها سريعا كده. الصفات بتيجي بعد فيرب تو بي او افعال ثانيه زي لوك وسيم وابير وتيست وفيل وساوند وسميل. خد بالك ندى سيمز ال، سيم من الافعال الطبيعي ان الفعل بيجي بعد منه ادفرب حال او ظرف، بس الافعال دي لا، الافعال دي بيجي بعدها صفات. اما نيجي نعمل مقارنه بين اتنين بتزود الصفه اي ار واجيب بعدها ذان. فرانس is a bigger country than Britain، فرنسا اكبر من بريطانيا. في حاله الصفات الطويله بجيب more او less والصفه بعدها ذان. football is more interesting than tennis. ما ننساش قاعده بتاعت كلما ممكن اجيب ذا ليس مع ذا ليس، ذا مور مع ذا، اي حاجه اي واحده ممكن اجيبها مع الثانيه عادي. ممكن اجيب ذا اي ار مع ذا مور، ذا اي ار مع ذا اي ار. شوف كده ذا فاستر يو درايف، كل ما تسوق اسرع. ذا مور دينجرس ات از، كل ما يكون ده خطر عليك. جبت ذا اي ار مع ذا مور. ما ننساش اهم حته في الدرس ده في موضوع المقارنه، ان انا ممكن استخدم كلمات زي ماتش وايفن والوت واليتل وابيت وسلايتلي قبل صفه المقارنه. دايما لما بيجيبها لي في اختيارات الناس بتغلط في حته الترتيب. يعني ايه؟ this car is a not than this motorcycle. a bit more expensive، اكثر غلوا. انت لو بصيت للاختيارات هتلاقي جاب هنا مور وبعدها ماتش، يعني انا قلت قبل الكلمات دي تيجي قبل صفه المقارنه. لو كان قالها ماتش مور كانت هتبقى صح، لكن ما اجيبش مور وارجع اجيب ماتش، لا اجيب ماتش وبعدين المقارنه مور اكسبنسيف على بعضها. طبعا هنا مش هتنفع اي حاجه. طب ما انا ممكن اقول slightly more expensive ماشي، بس طالما تبقى ابيت، يا اما الوت اليتل ابيت، هما دول اللي بيجي قبليهم برضو في المقارنه ممكن اجيب ليس وليس مور قبل الصفات القصيره. احنا قلنا بنضيف لها اي ار، ينفع كمان احط قبلها ليس، مور لا. ماي فلات از ليس بيج ذان يورز. في التفضيل بقى يا شباب بنجيب زائد الصفه زائد اي اس تي، ومع الصفات الطويله اجيب ذا موست او ليست زائد الصفه. ما تنساش مع صفات التفضيل ما بنجيبش ذا لو لقينا كلمه فيرست وسكند وثيرد وهكذا. Alexandria is the second largest city، تاني أكبر مدينة في مصر. برضو لا تستخدم ذا قبل صفة التفضيل لو في ضمير ملكية. It was his biggest achievement in chemistry. His
ماي ابوستروفي اس، الحاجات دي بشيل اي اس، بشيل ذا. في صفات مطلقه زي كلمه بيرفكت، ديد، يونيك، مارد، امتي، لا تستخدم، ما ينفعش احطها لا مقارنه ولا تفضيل. This pyramid design is the most unique، غلط. اقول the pyramid design is unique بس، ما ينفعش الصفات المطلقه. كلمه did ميت، ما ينفعش اقول ميت جدا، لا، هي بتبقى صفه مطلقه، ما بتحطش لا مقارنه ولا تفضيل. يونت 12 عندنا يا شباب بقى موضوع التاج كويستشن، السؤال المزيل. سؤال مزيل سؤال بيوضع في اخر الجمله بمعنى اليس كذلك. اما يكون عندي بوزيتيف ستيتمنت، جمله مثبته، باجي في الاخر بعمل سؤال مزيل منفي. والعكس صحيح، لو عندي جمله منفيه يبقى في الاخر هجيب سؤال مزيل مثبت. يعني هنا منى is at home اقول isn't she. You don't like me do you. طب شوف كده، you do like coffee اقول don't you. هنا do خليتها don't. They won't accept my offer will they. won't منفية يبقى will. I am allowed to enter the competition. I am دي من الحاجات الشاذة اللي لازم اذاكرها، بحولها في السؤال مزيل ل aren't I. طب I am not تبقى am I. It doesn't often rain in Egypt يبقى does it. let's بحولها في السؤال مزيل ل shall we. طب let us بحولها في السؤال مزيل ل will you أو won't you. let us let's هيا بنا، لكن let us اسمح لنا. they have، خد بالك ان ما تنساش ان have دي مضارع بسيط، have او has يبقى انا اجيب don't او doesn't. they have a villa. طب have وفي بعدها تصريف ثالث يبقى have and فيها ب haven't. في جمله مثبته بس بعملها كجمله منفيه، اللي هي الجمل اللي فيها ظرف من ظروف النفي زي rarely، barely، الحاجات دي معناها نادرا. hardly او hardly ever دي ظروف نفي، بعتبر ان الجمله منفيه. she can rarely come these days. المفروض كان اخليها كانت، بس انا مش هخليها كانت ليه؟ عشان rarely نفت. you hardly ever came دي ماضي بسيط، المفروض اخليها didn't، لا هتبقى did بس عشان hardly نفت. I barely know you do I. لاحظ كمان اذا الجمله بدات ب I think او know او believe، الافعال التقريريه دي بعمل السؤال مزيل على الجمله الثانيه او الجزء اللي بعدها. يعني شوف I think Angela is the new counselor. اعتقد ان انجلا هي المستشار الجديد او رئيس مجلس المدينه الجديد. كلمه انجلا is اروح قايل لها isn't she. طيب I don't think مصطفى traveled by train تبقى did he. طب ما نفتش ليه يا مستر؟ عشان هو نفى هنا بدونت. لو الجمله بادئه باي حاجه غير اي بقى، مع يو وشي وهي واي حاجه ثانيه مع نفس الافعال دي، بنكون السؤال مزيل عليها هي نفسها. منى knows that her dad is in hospital. منى عارفه ان باباها في المستشفى، اقول doesn't she، لان انا هعمل على كلمه knows دي على منى knows. لاحظ شوف المعلومه ايه اللي انت عايز تاكد عليها. انت بتقول منى عارفه ان باباها في المستشفى، انت عايز تتاكد من ايه؟ من ان باباها في المستشفى ولا ان منى عارفه؟ ان منى عارفه، يبقى تقول doesn't she. يلا يا شباب نشوف مع بعض دلوقتي اجابات الاسئله بتاعت يونتس من 7 ل 12، من 7 ل 12 النص الثاني للمنهج. دي اسئله الكلمات وبعدها الجرامر. انا هسيب لكم اسئله الكلمات، وزي ما قلنا هتلاقي المذكره مجابه بالكامل في صندوق الوصف. تعالوا نبدا على طول مع بعض ننول الجرامر. اول سؤال عندنا بيقول after he noted the report he handed it directly to his manager. بعد ما كتب التقرير after هيبقى بعدها past perfect ماضي تام had written، وفي الاخر اهوت handed ده ماضي بسيط. after نقط مفيش فاعل، نقط the house looked twice she walked down the car after checking. بعد ما رجعت القفل بتاع البيت كويس مش نزلت على العربيه بتاعتها. after نقط to the hospital the injured worker received immediate medical attention after being taken. الجمله دي باسف مبنيه للمجهول، بعد المريض ما اخذ للمستشفى تلقى علاج فوري.
Not all her university exams Nada spent the weekend celebrating with her family having finished. الجملة مبنية للمعلوم، بعد ما خلصت امتحانات الجامعة قضت الويك اند بتحتفل مع أسرتها. Not by an expert engineer the bridge was reopened safely to public traffic. Having been examined ولا had examined having been examined، لأن الجملة دي باسف برضو مبنية للمجهول. احنا بنستخدم having في المبني للمعلوم والكلام ده شرحناه، وهافينج بين في الباسف بعد ما الكوبري اتفحص افتتح للناس عشان تمشي عليه بأمان. As soon as the fire alarm went off، أول ما الجرس ضرب بتاع المطافي everybody evacuated the office building، الناس كلها أخلت المبنى الإداري. ما ننساش وما نتسرعش، انا متاكد ناس كتير قوي كانت هتحلها هاد ايفاكيويتد. اول ما في ناس كده بتهزر يعني، اول ما يشوف اس بيروح مختار ماضي تام. يا حبيبي لو عايز تجيب ماضي تام هاته هنا، ده وانت ماضي بسيط. عايز تخليها هات جون ماضي تام ماشي، بس في الاخر لازم تبقى ماضي بسيط بس. باي ذا تايم ذا ريسكيو تيم ارايفد، باي ذا تايم بيجي بعدها ماضي بسيط وفي الاخر ماضي تام، يبقى هاد بلون. By the time the rescue team arrived أول ما فريق الإنقاذ وصل الموقع the heavy storm had blown down the trees، كان الشجر كان العاصفة وقعت الأشجار. Before نقعد the luxury hotel room عمر had checked several customer service online before booking. before بعدها ing وفي الآخر ماضي تاني. كل النقط دي احنا شرحناها في unit 7. When I had finished cooking dinner my family sat، لما خلصت طبخ العشاء أسرتي جلست around the dining table، قعدنا على ترابيزة السفرة. as soon as جاي بعد قصدي when جاي بعدها ماضي تام والناحية التانية ماضي بسيط. when I got to the cinema theater، لما رحت السينما the movie had started already، الفيلم كان بدأ بالفعل. already دي ينفع already تيجي مع المضارع التام وينفع تيجي كمان مع الماضي التام عادي، على ان انا هنا بعبر عن فعل وقع قبل فعل تاني في الماضي. The company didn't launch their brand new smartphone، الشركة ما طلعتش التليفون الجديد بتاعها نقط they had fixed the software bugs، لحد ما صلحت الأخطاء اللي فيه. يبقى until حتى جاي قبلها ماضي بسيط منفي وبعدها ماضي تاني. not until احنا شرحنا not until بيجي بعدها ماضي تاني وفي الآخر بنعمل inversion في الماضي البسيط، أجيب did زائد الفاعل زائد المصدر. did he let. Not until the police officer had checked his passport did he let him cross the international boundary. ضابط الشرطة الأول اتأكد من الباسبور بتاعه وبعد كده سابه يعدي الحدود. We had stepped out of the airport terminal then. إيه اللي يجي معاها then؟ No sooner than. Today high quality porcelain and terracotta products to various international markets. بتصدر. احنا كده هنخش في درس تاني اللي هو موضوع الباسف المبني للمجهول. في درس الباسف في المبني للمجهول دي جمله في المضارع البسيط are exported، المنتجات البورسلين والتيراكوتا الفخار بتصدر لدول عديده. The historic treaty، المعاهده التاريخيه that opened the old Silk Route، اللي ادت لفتح طريق الحرير route not centuries ago was signed، وقعت. في كلمة ago من الكلمات اللي بتدل على الماضي البسيط، يبقى ده ماضي بسيط مبني للمجهول. Look at the screen، بص على الشاشة a brand new update not right now، في ابديت جديد بيتنزل دلوقتي right now، يبقى ده مضارع مستمر مبني مجهول is being downloaded. While the hospital elevators were being replaced، أثناء ما الأسانسيرات بتاعت المستشفى كانت بتستبدل patients، المرضى were being carried، كانوا بيحملوا upstairs by the medical staff. The students projects، مشروعات الطلبة by the science teacher already، يبقى هنختار have been checked عشان كلمة projects جمع. مشروعات بتاعت الطلبة تم دراستها أو فحصها بواسطة مدرس العلوم already. When the tourists finally reached the airport gate they found that their flight not due to the storm، لقوا ان يبقى had been cancelled، اتلغت. when شوف جاي بعدها ايه؟ ماضي بسيط، وبعدين found ماضي بسيط، والحدث الاول ماضي تام had been cancelled.
لما وصلوا المطار لقوا ان الرحله بتاعتهم اتلغت. باي 2030 قبل 2030. باي مع تاريخ في المستقبل قلنا بنجيبها مستقبل تام، يبقى المستشفيات الجديده will have been built هتكون اتبنت in rural areas. This old salt shaker الملاحه القديمه دي looks completely empty فاضيه. It needs محتاجه filling. وممكن احنا قلنا need ينفع اجيب بعدها to be والتصريف الثالث او verb ing، يبقى filling او to be filled. ندى possess a great talent ندى عندها موهبه عظيمه and hopes to be chosen بتتمنى ان يتم اختيارها for the main chief position. The famous author values his absolute privacy. المؤلف المشهور بيقدر خصوصيته hates بيكره being interviewed بيكره ان يتعمل معاه مقابلات. hate لسه راجعناها النهارده بيجي بعدها to زائد المصدر او ing، يبقى الجمله دي مبنيه مجهول يا اما to be زائد التصريف الثالث يا being والتصريف الثالث. The documents المستند more carefully before they were signed should have been checked كان المفروض يتفحص كويس قبل ما يتوقع. The worker admitted العامل اعترف breaking the safety rules ان هو انتهك قواعد الامان. I suggest بيجي بعدها ing taking. The tourist السياح can't help staring can't help بيجي بعدها ing برضه. The pilot manage بيجي بعدها احنا كل الكلام ده موجود في الجداول المفروض ان احنا ذاكرناه. بيجي بعدها to زائد المصدر to land the plane safely نجح ان يهبط بالطائره بامان. I usually enjoy backpacking through rough terrains but tonight I would prefer in a luxury hotel. هنا هو كاتب ايه؟ كاتب would prefer لوحدها بيجي بعدها to زائد المصدر او ing الاثنين، لكن would prefer لا خلاص يبقى to زائد المصدر بس، يبقى would prefer would like الحاجات دي بعدها to زائد المصدر بس. You had better بيجي بعدها مصدر من غير to يبقى check. If you have severe anxiety before a performance لو انت عندك قلق قبل اداء او عرض هتقدمه try doing breathing exercise جرب تعمل تمرينات تنفس تاخد نفس شهيق وزفير كده تشوف اذا كانت هتساعدك الحكايه دي ولا لا. شوف كاتب لك ايه to see if it helps. try لما بمعنى يجرب وينتظر النتيجه هي دي اللي بيجي بعدها فيرب ing، يعني حتى كاتب لك ايه هنا بص كاتب لك see if it helps شوف كده هتنفعك ولا لا، يعني هتجرب وتشوف النتيجه يبقى ing. on his long drive to Alexandria وسايق على اسكندريه my dad stopped up fuel to fill وقف عشان يفول العربيه to fill up fuel before the car completely ran out. I will never forget the stunning beauty seeing عمري ما هنسى رؤيه الجمال الاخاذ of the Milky Way galaxy رؤيه مجله درب التبانه for the very first time during our mountain trip. We regret not all passengers يأسفنا ان نبلغ ان الركاب لما يجي اقول يبلغ اما اجي ابلغ حد خبر وحش بجيب بعد regret to زائد المصدر بنبلغ الركاب ان الرحله 702 to Tokyo has been cancelled ان الرحله اتلغت. The local villagers are highly hospitable اهل القريه ناس كرمه and we are really looking forward to attending look forward بيجي بعدها to بيجي بعدها ing. Because Omar has lived in the dense city center for decades is used to برضو ing navigating. Regular practice contribute to برضو بيجي بعدها ing تبقى improving. كل الحاجات دي مجرد مذاكره قلت لك اديتك جداول في اليونت دي قلت لك احفظها الافعال اللي بيجي بعدها ing اللي بعدها تو زائد المصدر. contribute to بيجي بعدها ing الجمله معناها الممارسه بتسهم في تحسين students language skills مهارات اللغويه بتاعت الطلبه. After spending the whole day cleaning the house منى didn't feel like بيجي بعدها ing تبقى going. Alexandria هنخش بقى على درس العبارات الموصوله is a famous Egyptian maritime peninsula city. العباره اللي في النص في كوما هنا اهي وهيبقى لازم يبقى في كوما هنا لان دي عباره اضافيه which اسكندريه اللي هي مدينه او شبه جزيره ساحليه
attracts بتجذب آلاف السياح. طب ايه اللي يثبت لي انها معلومة اضافية؟ ان انا اختار ويتش اللي قبلها كوما. ان انت لو شلت المعلومة دي العبارة اللي في نص الجملة صح. اسكندرية attracts بتجذب ملايين من او آلاف السياح كل صيف. ما هي الجملة مظبوطة اهي. The career counselor المستشار بتاع الوظائف نقط I met at the bustling education conference gave me excellent advice about land job. يبقى the career counselor اللي انا قابلته يبقى whom I met جاي بعدها فاعل. يبقى انا عايز ضمير وصل بمعنى الذي او التي للمفعول العاقل طالما جاي بعدها فاعل له I. يبقى whom. Cairo is a city many ancient monuments can be found where المدينة حيث يوجد بها كثير من الآثار القديمة. I will never forget the day عمري ما هنسى اليوم when ده زمان يبقى when. The woman نقط son الست اللي ابنها is a famous athlete lives next door whose. The ancient city المدينة القديمة the archaeologists excavated اللي العلماء الآثار استكشفوها last winter contains 3 massive mud brick ziggurats. The ancient city ده غير عاقل طبعا تبقى which. هنا مقصود المدينة مش كمكان. المدينة التي استكشفها. يبقى اما يكون المكان يا اولاد جاي كفاعل او مفعول غير عاقل اجيب معاه which مش where. لكن لو حصل فيه شيء في المكان ده يبقى where. Passengers on the 9 a.m. flight must go to gate 4 immediately. Traveling الركاب اللي هيسافروا who are traveling. Children with Down syndrome الأطفال born اللي بيتولدوا بمتلازمة داون may suffer from paralysis. The more you practice speaking English كل ما تتدرب على نطق الإنجليش the more fluent you will become. قاعدة the more اللي هي كلما. Online learning is a lot for some students than traditional classes. أقول more convenient ولا much even convenient ولا more much convenient ولا a bit طالما في تبقى a bit أو slight أو a bit sorry أو a little أو a lot. Cairo is the largest capital in the region while Alexandria اسكندرية is the second. احنا قلنا بعد الكلمات first و second والحاجات دي بنجيب est أو صفة تفضيل من غير ذا. Winning the international robotics competition was عمر's برضو في apostrophe اس يبقى برضو مش هجيب ذا. happiest دي أصعب لحظات عمر. Please turn down the volume كلمة هنا ده أمر. في السؤال المزيل اما اجي اعمل سؤال مزيل على جمله الامر تبقى will you وتنفع على فكره won't you. Nobody has solved the problem. عايزين نحل السؤال ده سؤال مزيل. لاحظ ان nobody انا هعوض عنها ب they. they بتاخد have ولا have يبقى have they ولا haven't they. هي nobody منفيه تبقى have they. Your uncle his villa didn't he أليس كذلك. didn't دي ماضي بسيط يبقى had to sell. ما ينفعش اقول له had sold اصل had sold دي ماضي تام. had اخليها hadn't. He seldom sees his relatives نادرا لما بيقابل قرايبه يبقى does he. طب ما نفتهاش ليه يا مستر؟ ما هي منفيه جاهزه. هي منفيه بكلمه seldom دي نادرا نفي. There is little we can do about the problem يبقى is there. لاحظ ان there بتفضل في السؤال المزيل برضه there وليتل دي نفي فهجيب اثبات في الاخر. You'd better revise for the exam. لاحظ ان الابوستروفي دي مع better اختصار had فهنا هتبقى hadn't you. لكن الابوستروفي دي مع rather تبقى اختصار would تبقى wouldn't you. Susie thinks عمر is a good candidate for the job. احنا قلنا مع الافعال زي think و know believe و say والحاجات دي لما يكون سوزي او احمد او هي بعمل عليها هي نفسها يبقى doesn't she. هعمل على سوزي thinks دي السؤال المزيل بتاعي يبقى doesn't she. Neither of the workers was happy with the new legislation. مفيش حد من العمال كان سعيد بالقانون الجديد يبقى اقول اعمل السؤال المزيل بتاعي were they. That's very important for him يبقى isn't it.
ذات او this بتتحول، كلمه ذات ده هي او this بيتحولوا لسؤال مزيل لقيت. Everyone should visit the new administrative capital, shouldn't they? Instead of going to Madrid with my boss, I am going to London. بدل ما اروح مدريد مع الرئيس بتاعي انا هروح لندن. I am بحولها في سؤال مزيل ل aren't I. Let's plant some young saplings in our neighborhood park this weekend. Let's بحولها في سؤال مزيل shall we. كل الحاجات دي قلت لك ذاكرها، احنا شارحينها في يونت 12. let us بحولها في سؤال مزيل ليه؟ قلناها بنحولها ل will you. You really think that those children are our new teachers kids؟ مع you تبقى don't you أليس كذلك؟ احنا قلنا الهديه بتاعتنا ليكم ان احنا عاملين لكم الاسئله الموضوعيه، هيجي لك 8 اسئله في الامتحان، اسئله موضوعيه سؤال بدرجتين. عايزين نتدرب عليهم اكتر ونركز على الافكار اللي جت في النماذج الاسترشاديه وايه اللي ممكن يجي لنا في امتحان السنه دي. بصوا معايا كده. I never listen to the radio. انا ما بسمعش راديو. In fact I haven't got radio. في الواقع انا ما عنديش راديو. I haven't got راديو. طب يا مستر هو كاتب ازاي؟ انت جايب بص بقى، الاختراعات زي ذا راديو الكمبيوتر الحاجات دي كلها يجي قبلها ازاي؟ انا بتكلم على الراديو هنا كاختراع، ما بسمعش الراديو، الراديو ده اختراع. طب انا ما عنديش في اوضتي راديو، I haven't got a radio. اما تيجي تقول برضو my dad bought، بابا اشترى، my dad bought a radio. My dad bought a TV. لكن عايز تقول التلفزيون اختراع مهم تقولها ذا تي في، الاختراعات يجي قبلها ذا. ابويا اشترى راديو، تلفزيون، ثلاجه، الحاجات دي يبقى ما اجيبش ذا. Not you that I didn't kill her would you believe me. عايز يقول لو انا قلت لك ان انا ما قتلتهاش هتصدقني؟ يبقى نقولها ازاي بقى؟ were I to kill، were I to tell. هنا were جايه كبديل لاف في الحاله الثانيه لان في الاخر would زائد المصدر. طب ما ينفعش اقول if I tell دي حاله اولى، ما ينفعش اجيب حاله اولى وفي الاخر would. had I told حاله ثالثه، ما ينفعش برضه، المفروض تبقى would have لو انا كنت هجيبها. not swimming is useful I don't practice it. دي جمله من الجمل المهمه اللي انا عايز اقول لك فيها ما تستعجلش، فكر. مش اول ما تشوف ing تختار despite، لا يا باشا ده في is، يعني دي كده جمله كامله يبقى اقولها although. not by the young artist's incredible talent the museum director decided to exhibit her paintings. لما انبهر بالاعمال بتاعتها مدير المعرض قرر ان يعرضها لها. يبقى impressed دي يا اولاد احنا قلنا بستخدم البي بي تصريف ثالث بتساوي هنا because he was impressed، عشان هو بهر او انبهر باعمالها. يبقى دي كده جمله تعتبر باسف مبني المجهول، بدل because he was impressed اقولها impressed على طول. دي من استخدامات التصريف الثالث البي بي اللي شرحناها في اول حلقه من حلقات المراجعه. Not only beautiful music but she also paints magnificent oil portraits. يبقى خد بالك هنا paints ده زمن ايه؟ مضارع بسيط، يبقى does she compose. هي مش بس بتألف موسيقى جميلة، لا ده كمان بترسم لوحات زيتية. Not harder for his engineering test he would have passed it easily. هنا would have والتصريف الثالث يعني دي حالة ثالثة. had he studied. طب ليه مش if he studied دي حالة ثانية مش هتنفع عشان هو جايب would have في الآخر. should هنا جاية في الحالة الأولى برضو مش نافع. were he to study بتيجي في الحالة الثانية مش نافع. 500 Egyptian pounds 500 جنيه. قلنا تعبيرات المبالغ المالية دي بتعامل معاملة المفرد تبقى is. When my dad retired لما بابا طلع معاش he had been working for the same company for 30 كان اشتغل في نفس الشركة 30 سنة. أنا قلت لك اللي هيميز لك الفرق بين الماضي التام والماضي التام المستمر حتة for زائد مدة زمنية. when هيجي بعدها ماضي بسيط وفي الاخر ماضي تام مستمر. هتقولي طب ليه ما ينفعش ماضي تام؟ هقول لك عشان المده الزمنيه.
Julius Caesar, يوليوس قيصر is thought not by a close political ally during a strategic meeting. يعتقد ان هو قتل، دي مبنيه للمجهول، to have been assassinated. ايه الجمله الصح في دول؟ which sentence is correctly structured؟ بص كويس كده وطلع لي الجمله الصح. could you tell me where the nearest emergency room is؟ او where is the nearest emergency room؟ the nearest emergency room was the nearest emergency room. ايه الصح في دول يا ترى؟ انا بيتهيألي واضح قوي الاختيار ايه. انا شرحت الحاجات دي، قلت ان بعد كلمه could you tell me بنجيب فاعل زائد فعل في نفس زمنه. يعني ما تحولوش للماضي، لان كلمه could مش ماضي. طيب which of the following options use the comparative structure correctly to show a small difference؟ انهي جمله من دول بستخدم فيها صيغه مقارنه وبوضح فرق طفيف؟ The ziggurat's wall is slightly higher than the palace wall، ولا much higher، ولا more higher، ولا even highest؟ لا الأولى طبعا slightly معناها بدرجة طفيفة. الجملة معناها إن الحائط بتاع الهرم المدرج أعلى بدرجة طفيفة من حائط القصر. Which of the following sense is grammatically and correctly؟ إيه الجملة الصح في دول؟ studying for the exam the lights went out، ولا studying for the exam I fell asleep، ولا the books الكتب، ولا the exam؟ انا قلت لما الجمله تبدا باي ان جي قلت الحكايه دي لابد ان يكون الفاعل في الجملتين واحد. لو هتبدا الجمله بصيغه الاي ان جي البريزنت بارتيسيبل او الباست بارتيسيبل التصريف الثالث لازم يكون الفاعل في الجملتين واحد، ودي شرحناها في اول حلقه من حلقات مراجعه تبع دروس الجرامر التراكمي. يبقى الاختيار بي هو الصح، لان انا اللي كنت بذاكر وانا اللي نمت. لكن في الجمله الاولى ينفع يقول ان النور كان بيذاكر وبعد كده قطع؟ لا طبعا، الفاعل اللي هنا لازم يكون بيعرف يعمل الفعل ده، ينفع يعمل الفعل ده. I met Nada yesterday I hadn't seen her since our graduation day. ما شفتهاش من يوم تخرجنا. الجمله دي معناها ايه؟ I saw Nada frequently، شفتها مرارا between graduation day من يوم التخرج لحد امبارح؟ لا طبعا. امال ايه؟ the last time I saw Nada was on graduation day، هي الاختيار بي. انا قابلت ندى امبارح ما كنتش شفتها من يوم تخرجنا، يبقى اخر مره شفت ندى كان في يوم التخرج بتاعنا. The teacher made the students rewrite، المدرس اجبر الطلبه ان يعيدوا كتابه الموضوع الانشاء the composition carefully. عايزين نحول الجمله دي للباسف مبني المجهول. The students were made rewrite، ولا made to rewrite، ولا were made to write؟ هي الاختيار سي. was او were made وبعدها to زائد المصدر، هو ده made في المبني المجهول بتبقى was او were made وبعدها to زائد المصدر. الجمله اللي الجرامر بتاعها صح we had been knowing each other، ولا we knowing؟ كلمه know من افعال الحاله ما بتجيش في الاستمرار، يبقى الاختيار الصح الاختيار سي we had known each other for only a month. الجمله اللي الجرامر incorrect، الجمله الخطا، لاحظ ان incorrect خطا، طلع الجمله الغلط في دول كده. scarcely had I gone to the club when I met my friends، الجمله دي صح ما فيهاش حاجه. اما بدا بسكيرسلي عمل انفيرجن اهو وجاب وين في النص، الجمله دي مظبوطه. hardly had I gone to the club when I met my friends، hardly when برضو صح. I had scarcely gone to the club when I met my friend برضو صح. هنا بقى كاتب زن مش زان، no sooner المفروض تبقى زان، فهي دي الخطأ. she heard the news of the death of her mother، سمعت خبر وفاة امها she fainted، اغمى عليها. الجمله دي معناها ايه؟ on hearing the news of her dead mother، لما سمعت خبر، خد بالك dead mother امها الميته، لا مش هي. on hearing the news of her mother's death she fainted، هي الاختيار بي. he had no sooner sat down than the phone rang، what does this؟ الجمله دي معناها ايه؟ اول ما قعد
التليفون رن. he sat down long كان قاعد بقاله كتير قبل التليفون ما يرن. لا the phone rang immediately التليفون رن مباشرة after he sat down بعد ما قعد. historians think that the manuscript was written in the 15th century. عايزين نحول الجملة دي لباسف. الجملة دي كده عايزين نحولها لباسف. It is thought that the manuscript was written in the 15th century. The manuscript is thought that لا غلط. It has thought that غلط. It thought that هي الاختيار ايه؟ It is thought that يعتقد أن. The local driver whose car ran out of fuel found himself in hot water. السواق اللي عربيته خلص من البنزين لقى نفسه في ورطة أو في أزمة. The driver's car belongs to someone. سواق العربية بينتمي لشخص. لا. The driver is in a difficult situation because his own car lacks fuel. الاختيار B. السواق واقع في أزمة أو في مشكلة عشان عربيته ما فيهاش بنزين. Identify the grammatically correct sentence. شوفوا الجملة اللي الجرامر بتاعها صح كده. The historical manuscript النص التاريخي is absolutely perfect. This historical manuscript is more perfect than the others. ولا is شوف اقولها more perfect ولا the most perfect ولا very more perfect ولا اي واحده من دول. كلمه perfect صفه مطلقه صفه قويه يجي قبلها absolutely ما يجيش ما ينفعش تستخدمها في المقارنه ولا التفضيل. Today's lecture محاضره النهارده was far more easier than yesterday's presentation. من ضمن الاسئله الجديده اللي جت في النماذج دي ان انت تطلع الخطا. ايه الخطا؟ الايرور اللي خطا اللي في الجمله دي. شوف كده كلمه far more easier الكلام ده غلط مش صح. طب اصلحه ازاي؟ ايه الغلطه اللي هنا؟ far cannot modify comparatives. far ما بتجيش قبل صفات المقارنه. لا مش هي دي الغلطه لان far فعلا بتيجي قبل صفات المقارنه. امال ايه؟ more shouldn't be used with an adjective already ending in er. ايوه هي دي الصح. ما ينفعش احط more كلمه easy او الصفات المنتهيه باي واي المقارنه بتاعتها easier بحول الواي لاي اي ار. خلاص؟ يبقى ما تحطش more بقى كمان يعني كفايه عليها ان تحط لها اي ار. ايه الجمله اللي الجرامر بتاعها صح؟ My mother inquired me where I had met my new friend the day before. My mother asked me where I had met my new friend the day before. الاختيار B. طبعا inquired ما بيجيش بعدها مخاطب فالاختيار B هو الصح. Writing skills. نبص مع بعض يا شباب. في الرايتنج مطلوب مني حاجات في علامات الترقيم ان انا افهمها بالاضافه لانواع الرايتنج او انواع الاسايات الاكسبوزيتوري التفسيري الديسكريبتيف الوصفي الارجيومنتيتيف البرسويسيف وشويه حاجات خدناها برضو في السكيلز هراجعها لك من خلال الاسئله. الاول احنا بنستخدم السيمي كولن اللي هي العلامه دي قبل العبارات الانتقاليه زي كلمه accordingly consequently nevertheless as a result in addition for example for instance in other words on the other hand at the same time in fact in conclusion. شوفوا الجمله دي. he doesn't concern himself with the interests of others consequently وبالتالي some thinks he's proud. ما بيهتمش بشؤون الناس عشان كده الناس بتفكره متكبر. بنستخدم السيمي كولن برضو to show connection لاظهار علاقه between two independent clauses بين عبارتين مستقلتين. عبارتين مستقلتين او بين جملتين يعني اما يكون عندي جملتين ممكن نحط بينهم كوما قصدي السيمي كولن. It was raining heavily. الجو كان بيمطر بغزاره. The game was cancelled. اوعى تحط كوما هنا. ليه؟ دي جمله كامله عباره مستقله ودي جمله كامله عباره مستقله ما ينفعش في النص كوما. امال ايه؟ احط سيمي كولن او احط سو وقبلها كوما. كوما لوحدها لا. لو حطيت كوما لوحدها دي غلطه اسمها كوما سبلايس. طب الكوما بقى بنحطها فين؟ بعد عباره افتتاحيه في حاله وجود رابط. يعني لو لقيت as soon as او after او before او while او when او despite او اي رابط من دول بتحط في النص كوما. having typed ما having دي بتساوي after يعني ممكن تقول after she had typed the email بعد ما هي كتبت الايميل تروح حاطط كوما وتروح كاتب العباره الثانيه. يبقى اي رابط من دول يجي في الاول نحط في النص كوما. كمان الكوما بتتحط قبل روابط الفان بويز. لسه انا كاتب لك سو
سو دي من ضمن روابط الفان بويز اللي هي فور واند ونور وبات واور ويت وسو. يت دي معناها مع ذلك، بستخدمها في التناقض. كل الروابط دي بتحط قبلها كوما. عمر studied hard، ذاكر بجد، yet ومع ذلك he didn't get high marks. طيب الاكسكليميشن مارك علامة التعجب بنحطها جوه الأقواس طالما هي خاصة بالجملة اللي جوه الأقواس. يعني ايه؟ look out، بقول لواحد خد بالك there is a spider on your shoulder، في عنكبوت على كتفك. دي مشاعر قوية، مشاعر الخوف، الغضب، الفرح، الحاجات دي كلها بحط بعدها اكسكليميشن مارك، بس بحطها جوه. حته يلد توم يعني صرخ توم او قال توم، دي ملهاش علاقه بجمله التعجب، يبقى علامه التعجب تتحط جوه الاقواس. بنحط كوما داخل علامات التنصيص اذا ذكر المتحدث بعد جمله الكلام المباشر. يعني اما اجي اقول مثلا ايه I want to apply for that job، انا مش هقدم الوظيفه دي، اروح حاطط هنا كوما وبعدين اقول سيد سالي واحط نقطه اقفل الجمله. طب لو قلت سالي سيد في الاول، يبقى انا لو هقولها كده اروح قايل سالي سيد واروح حاطط كوما وافتح اقواس واقفل الاقواس في الاخر. برضو بنحط فصلتين مع العبارات الموصوله الاضافيه، ودي شرحناها في الجرامر. My uncle who lives in Alexandria is visiting us next week. هات بقى بستخدمها كبديل لاف في الحاله الثانيه، عشان كده هي مش سؤال. يعني شوفوا الجمله دي بيبقى هاد والفاعل وبعدها اسم وفي الاخر وود زائد المصدر. يعني ايه الجمله الصح في دول؟ الاختيار بي had she enough time she would help you. ما ينفعش احط علامه تعجب ولا احط علامه استفهام ولا سيمي كولن. امال ايه؟ احط نقطه، لان هاد او should او وير كل بدائل اف لما بتحطها في الاول ده مش سؤال. انت عملت انفيرجن، والانفيرجن مش سؤال، قدمت الفعل المساعد على الفاعل بس ده مش سؤال فبتحط نقطه. دي تدريبات على الرايتنج سكيلز. تعالوا نحاول نحل جزء منها سريع والباقي هسيبه لكم في صندوق الوصف. زي ما قلنا المذكره مجابه وغير مجابه، هتلاقي نسخه كده ونسخه كده. What is the main purpose of a conclusion in a blog post؟ ايه فايده الخاتمه في البلوج بوست؟ الخاتمه فائدتها to summarize، بتلخص and give final thought وبتدي فكره ختاميه. النقط is an opening statement، جمله افتتاحيه ان اساي في المقال، الهدف منها to grab، انها بتجذب the reader's attention، انتباه القارئ. يبقى دي الهوك، هوك دي الجمله الخاطفه. شوف الباراجراف ده despite fears that automation will cause widespread unemployment، بالرغم من الخوف الميكنه او الاوتوميشن تعمل بطاله عند الناس. History proves that industrial shifts create far more advanced career fields than they destroy. It's a vital step forward. القطعة دي extract from a not essay، جاية من أنهي نوع من أنواع المقالات؟ narrative ولا argumentative ولا descriptive ولا expository؟ المقال ده متاخد من أنهي نوع من المقالات؟ فكر كده، ده narrative روائي بيحكي قصة، ولا descriptive وصفي؟ الوصفي ده بوصف، بستخدم صور بلاغيه وسيميلي، اسلوب التشبيه، ميتافور، الاستعاره، الحاجات دي، ولا اكزيبوزيتوري تفسيري؟ لا ده ارجيومنتيتيف جدلي. الموضوع اللي بيقدم وجهات نظر ده يبقى ارجيومنتيتيف. which of the following shows a clear opinion؟ اني واحده من دول بتقدم راي. I believe، اعتقد، I believe كذا، I think كذا، دي بقدم بقى راي. which is a rhetorical question، سؤال بلاغي. يعني ايه سؤال بلاغي يا شباب عشان نبقى فاهمين؟ ده سؤال الهدف منه to provoke thinking، ان انا بحفز التفكير، بخلي دماغك تشتغل في حاجه، بس مش الهدف منه ان انت تجاوب. لا ده مش لازم تجاوب عليه السؤال ده. يعني where do you live، انت بتعيش فين؟ ده سؤال بلاغي. ولا what's your name، ولا how old are you؟ لا what will happen if we do nothing، ايه اللي يحصل لو ما عملناش حاجه في المشكله او في القضيه دي، زي مثلا موضوع تغير المناخ والحاجات دي. ده سؤال بلاغي هيخليك تفكر. ايه الجمله shows a compound adjective؟ ايه الجمله اللي فيها صفه مركبه؟ it was raining heavily، لا the ice cold، الصفه المركبه ice cold rain. narrative writing، الكتابه القصصيه is writing that، هي الكتابه tells a story اللي بتحكي قصه.
The theme الموضوع بتاع القصة is the main message or lesson هو الرسالة الأساسية. setting ده اللي هو الزمان، setting دي مقصود بها زمان ومكان القصة. السيتنج ده when and where the story happens. البلوت الحبكة الدرامية of a story is the series of events اللي هو تسلسل أحداث القصة. The main purpose الغرض من الريفيو المقال النقدي is to give information and opinion بنقدم بيه معلومات ورأي. Which of the following is suitable for the ending of a review. أما نيجي ننهي مقال نقدي I would أو I wouldn't recommend it. في نهاية المقال النقدي بتقول أنا برشح، يعني مثلا مقال نقدي خاص بفيلم بتقول أنا برشح الفيلم ده للأطفال أو ما برشحوش للأطفال وهكذا. The part of a story where the problem is solved. في القصة الجزء الخاص بحل المشكلة بنقول عليه resolution اللي هو الحل. Last but not least لو في جملة أو في باراجراف بادئ بكلمة أخيرا وليس بآخرا، دي بنلاقيها موجودة فين؟ أكيد طبعا في الخاتمة. أما تيجي تختم يبقى في الكونكلوجن. أما أجي أختم مقال ممكن أختمه بالعبارة دي، ممكن أختمه بكلمة in conclusion، to sum up، in brief، تلخيصا لما سبق وهكذا. شوف الباراجراف ده برضو to make a small simple cup of tea. عشان تعمل فنجان شاي you need to اغلي الميه، pour it over a tea bag، صب الميه على كيس الشاي او باكو معلقه الشاي مثلا، let it sit for وهكذا. بيشرح لك طريقه عمل كوبايه شاي. يبقى ده مقال نوع ايه يا ترى؟ اكزيبوزيتوري، تفسيري. اما يديك باراجراف بيشرح لك فيها طريقه تركيب غساله، طريقه عمل البيتزا، طريقه عمل كيك بالشوكولاته، اي حاجه بشرح لك. كلامي مني ليك دلوقتي ده كده ده اسمه اكزيبوزيتوري، تفسيري، بفسر لك بشرح لك، يبقى ده اكزيبوزيتوري. ذا تايني كيتن القطه الصغيره هات سوفت وايت فير، الفرو بتاعها ابيض ناعم وبتاع وفي برايت جرين ايز. ده مقال يبقى ديسكريبتيف وصفي، او ده مقال وصفي سواء باراجراف او اساي مقال، ده اسميه مقال وصفي. المقال الوصفي بوصف حاجه بستخدم الحواس الخمسه، بتكلم عن الوان، عن بتكلم عن حاسه اللمس، حاسه الشم، الحاجات دي كده، يبقى ده ديسكريبتيف. in a mystery story في قصه بقصه او في اللغه قصه من قصص الالغاز، كلوز الكلوز بتبقى المفاتيح دي، هنتس دي تلميحات، هيلب سولف ذا ميستري بتساعد في حل اللغز. a diary المذكره اليوميه او المفكره is mainly used to record the persons، دي بسجل فيها ايه؟ daily life، حياه الانسان، thoughts and feelings. poems القصائد are often divided into sections، بتتقسم لاقسام اسمها stanzas، مقاطع. القصيده بتتقسم الى مقاطع. the repeating pattern of sounds الصوت المتكرر في القصيده is called اسمه ايه يا ترى؟ rhyme. the mood or attitude of a poem النغمه بتاعت القصه اسمها tune، قصدي بتاعت القصيده. unlike prose عكس النثر، poems usually pay close attention to القصائد بتهتم بورد تشويس، اختيار الكلمات. ايه الجمله اللي الجرامر بتاعها صح في دول؟ I read the book which you lent it to me ولا I read the book you lent me؟ ها فكر كده معايا. لا الاختيار بي. مش هي الجمله دي صح بس من غير it، لان which you lent me بس برضو حط تو غلط. ينفع اقول لا which you lent me على طول، انا قريت الكتاب اللي انت سلفته لي، بس ما تحطش it لان هنا في ضمير وصل. هياها I read the book you lent me دي حاله من حالات حذف ضمائر الوصل. طالما ضمير الوصل يعني الجمله دي ناقصه كلمه which now، طالما ضمير الوصل هو او which او ذات جاي بعدها فاعل ممكن احذفها، يبقى هي الاختيار بي هو الصح. بس الغلطه هنا ان انت ما تحطش it. write a persuasive paragraph اكتب باراجراف اقناعي. when you want to explain اما تكون عايز تشرح، لا ده انا عايز اشرح ده يبقى اسمه expository، لسه قايلها من شويه تفسيري. طيب when you want to convince يقنع، اما اكون عايز اقنع واحد بحاجه، لا ده انا عايز اقنع واحد بحاجه يبقى persuasive، يبقى هي دي الاختيار الصح فعلا، الاختيار بي.
لان بيقول لك اكتب مقال اقناعي لما تكون عايز تقنع واحد برايك. in a formal email، في الايميل الرسمي you will conclude هتنهي بايه؟ هتنهي بكلمه yours sincerely. pollution، التلوث، هذا serious effect، له تاثير على الصحه. however، ومع ذلك، هيسالك يقول لك الجمله دي بتعبر عن ايه، او الجمله دي فيها ايه؟ تقول فيها كلمه كونتراست. كلمه however دي معناها ومع ذلك بتعبر عن تناقض. اما بشوفها في وسط الباراجراف كده بعرف بيسالني على طول الباراجراف ده فيه ايه، اقول له فيه تناقض. اختار الجمله اللي علامات الترقيم بتاعتها صحيحه. مستر ادمز كوما a famous scientist، بس famous ناقص حرف الاو هنا، is visiting Egypt tomorrow. انهي واحده في دول الصح؟ احط هنا سيمي كولن وهنا كوما، ولا كوما وكوما، ولا هنا علامه تعجب وكوما؟ لا، الاجابه الصح الاختيار سي. اما يكون عندي صفه واسم ممكن بدل ما اقول who is a famous scientist لا اقولها a famous scientist على طول. ودي كده حاجه يا اولاد اسمها بينها علاقه اسمها opposition، علاقه بدل، لان مستر ادمز هو العالم المشهور، فنحطها بين اتنين كوم. I can't afford a dog، انا ما اقدرش اشتري كلب. moreover، علاوه على كده my landlord doesn't allow pets، صاحب البيت اللي احنا ساكنين فيه بيسمحش ان احنا ندخل حيوانات اليفه. هو هيسالك على كلمه moreover بتعبر عن ايه؟ بالاضافه الى ذلك، يبقى دي بتعبر قصدي ده. شوف بيسالك بيقول لك ايه العباره moreover ممكن نحط بدلها ايه؟ ممكن نحط بدلها 3 من دول except، يعني ما عدا. ايه الكلمه اللي ما ينفعش تحط مكان moreover؟ كلمه therefore، لذلك. ليه بقى؟ كلمه moreover بضيف بيها معلومه، besides بالاضافه الى ذلك بضيف بيها معلومه، furthermore علاوه على ذلك بضيف بيها معلومه، in addition بضيف بيها معلومه. لكن therefore دي بتعبر عن نتيجه. on the one hand، من ناحيه I'd like a job that pays more، انا عايز وظيفه تدفع لي فلوس اكتر. but on the other hand، بس من ناحيه ثانيه I enjoy the work I'm doing، انا بستمتع بالوظيفه اللي انا فيها. هيسالك يقول لك الجمله دي بتعبر عن ايه؟ تقول له بتعبر عن comparison، مقارنه، او contrast، تناقض of two different facts، تناقض او مقارنه بين حقيقتين. الجمله الصح في دول the boy I was talking about is over there. the boy about whom I was talking، لا both الاثنين صح. الجمله A و B الاثنين صح، لان انا ممكن اقول the boy I was talking about. خد بالك ان هنا يعتبر فيه هنا قبل I هو او هم او ذات، واحنا قلنا ممكن نحذفها طالما جاي بعدها فاعل. والثانيه about whom ما ينفعش اقول about who، لان حرف الجر يجي بعد منه whom ما يجيش who، مع العاقل، ومع غير العاقل يجي which وما يجيش ذات. I could have spent the weekend in Alexandria but I preferred، انا كان ممكن اقضي الويك اند في اسكندريه بس انا فضلت قريتي. الجمله دي معناها it was possible for me، كان ممكن ان انا it was possible for me، كان ممكن بالنسبه لي ان انا اقضي الويك اند في اسكندريه. الجمله has the perfect، العلامات الترقيم بتاعتها صحيحه. I visited the following cities، انا زرت المدن الاتيه لندن، باريس، مدريد اند روم. اما اجي اقدم قائمه بحط قبلها الكولن اللي هي النقطتين في بعض وبفصل بينها بكوما، يبقى الاختيار دي هو الصح. كده احنا بقى لنا الامتحان. الامتحان هتلاقوه مجاب يا شباب في المذكره. تاني باكد عليكم هتلاقي المذكره موجوده في صندوق الوصف مجابه وغير مجابه. اخر حاجه بقى يا اولاد في مراجعات ليله الامتحان، على فكره في قطعه جميله قوي هنا هتلاقوها موجوده بتاعه يوليوس قيصر، اعمل لكم قطعه ظريفه قوي موجوده في الامتحان، والاسئله امتحان كامل بالاسئله الموضوعيه واسئله الدروس الجرامر التراكمي وكل حاجه. بعد الامتحان ده المقال، اسئله المقال يا شباب هتلاقوها مجابه جاهزه، بالله عليك ذاكرها، اعرف جملتين ثلاثه، هو بيطلب منك 6 سطور، اعرف جملتين ثلاثه من كل موضوع فيهم هتعرف تكتب في اي حاجه هتجيلك في الامتحان. صدقني والله انا كانت السنه قبل اللي فاتت، او لا السنه اللي فاتت، قلت كانت لا مش فاكر ربي كانت قبل اللي فاتت، كنت قلت للطلبه هيجي لكم في الامتحان في ليله الامتحان زي ما انا براجع معاكم دلوقتي كده، قلت لهم عايزين نركز على موضوعات معينه كان منها overcoming challenges، التغلب على التحديات. بالليل
قرأت ليهم بس سطرين من الموضوع ده ومن كل الموضوعات اللي انا كنت مقدمها تاني يوم الصبح لو في الامتحان. فانت برضو يا ريت تراجع اسئله الباراجرافز دي، انا بجاوب لك اسئله النماذج الاسترشاديه بالاضافه لموضوعات الباراجرافز اللي موجوده اللي جت في كتاب المدرسه، ودي اهم موضوعات مش هيخرج عنها الامتحان باذن الله. احنا راجعنا يا شباب مع بعض، راجعنا كل حاجه تخص الامتحان بتاعنا ثالث ثانوي 2026. صدقني لو اتكيت على نفسك شويه هتقدر تحقق حلمك، لو راجعت كويس واهتميت بكل النقط اللي احنا قلناها وراجعتها كويس. راجع الكلمات موجوده عندك في المذكره، مفيش حاجه هتذاكر من بره من خارج المذكره بتاعتنا. الكلمات هتراجعها من هنا، التعبيرات، حروف الجر، الايديومز عاملها لك وعامل لك اسئله عليها. كل حاجه موجوده. دروس الجرامر التراكمي كلها شرحتها لك وحليت عليها مرتين. القصه جايب لك الاسئله اللي ممكن تجي لك في الامتحان. الباراجرافز جاوبتها لك. كل حاجه غطيناها، ما سيبناش حاجه نهائي. بتمنى لكم التوفيق يا حبايبي، ان شاء الله ان شاء الله تخرجوا من الامتحان كلكم مبسوطين وتكلمونا كده نطمن عليكم باذن الله. بتمنى لكم التوفيق ونشوفكم على خير يا رب. السلام عليكم. وقل رب زدني علما.